استولى على سفينة ضخمة لتجار فرنسيين وحولها لسفينة حربية سماها ثأر الملكة آن، وزودها ب40 مدفع، وكانت دي نقطة تحوله لأخطر قرصان في عصره. ومن هنا ربى دقنه وسابها تطول علشان يسمي نفسه اللحية السوداء. ودي قصة النهاردة عن واحد من أخطر وأنجح قراصنة عصره، وواحد من الأسباب اللي خلت قصص القراصنة مثيرة ومدهشة لحد وقتنا الحالي، وهو الكابتن إدوارد ثاتش أو بلاك بيرد. واسمعني. كان من عادات القراصنة إنهم ما بيتعاملوش باسمهم الحقيقي، وبيستخدموا أسماء مستعارة أو ألقاب، ولكن في مصادر معينة اتذكر اسم إدوارد ثاتش على إنه اسم القرصان الملقب باللحية السوداء. اتولد إدوارد في سنة 1680 في مدينة بريستول في إنجلترا. كان بيعتقد إدوارد إنه اتولد في عيلة غنية، وتم قتل عيلته بالكامل واختطافه على يد القراصنة. وفي الوقت ده كان في حرب شغالة باسم حرب الملكة آن، وتم إطلاق سراحه بعد فترة في البهاما. كانت تجربة فظيعة على ثاتش وانعكست على شخصيته، وده اللي ميزه بطابع العنف والشراسة اللي اتشهر بيه، واداله فرصة كبيرة في سوق عمل القراصنة، وقدر إنه يوصل مع الكابتن روبرت لي لبحر الكاريبي في أواخر سنة 1699. واتذكر إن ثاتش اشتغل في مدينة جامايكا واشتغل على سفينة قراصنة اسمها ثأر الملكة آن. في سنة 1716 تم تجنيده من الكابتن بنجامين هورنيجولد وخلاه قائد على إحدى السفن تحت إشرافه، وهنا نقدر نقول إنه بدأ يبقى قرصان حقيقي. لكن بعدها انضم ليهم قرصان يدعى ستيد، وده اللي زود من قوة الطاقم تاني. لكن بعد فترة تقاعد بنجامين من القرصنة وخد معاه سفينتين، وده اللي رجع قلل قوتهم. لكن ثاتش قدر إنه يلاقي حل منطقي جدا بالنسبة للقرصان، وهو إنه يستولى على سفينة تانية. وفعلا استولى على سفينة ضخمة جدا لتجار فرنسيين وحولها لسفينة حربية سماها ثأر الملكة آن، تيمنا بإن أول سفينة اشتغل عليها كانت بنفس الاسم، وزودها ب40 مدفع. كانت دي نقطة تحوله لأخطر قرصان في عصره، ومن هنا ربى دقنه وسابها تطول علشان يسمي نفسه اللحية السوداء. سنة 1718 ظهرت واحدة من أفكار ثاتش الذكية اللي قدر إنه يستغلها في أقرب فرصة، واللي كانت بخروج القائد وودرجر من إنجلترا بجيش كبير لدخول معركة مع قراصنة الهند الغربية. فأمر ثاتش بتوجه السفن لشمال سواحل المحيط الأطلسي، لأن القوات البحرية مش هتدور غير في نص المحيط، وبالتالي هيكون في أمان على السواحل. مش بس كده، كمان قدر بسفينته ب3 سفن أصغر إنه يعمل حصار أسطوري على ميناء تشارلستون اللي كان في ولاية ساوث كارولاينا، عن طريق إنه نهب 5 سفن كان منهم اللي داخل أو خارج من الميناء، وده عطل حركة الشحن والنقل في الميناء. وكمان خطف مجموعة من المواطنين المهمين في تشارلستون، ورجع أطلق سراحهم مقابل فدية اللي كانت عبارة عن صندوق أدوية. بعدها هرب ثاتش مع الطاقم بتاعه اللي قتل جزء منهم، واتقال إنه قصد يموتهم علشان يكسب أكبر قدر من الغنائم. وفي 5 سبتمبر 1718 صدر قرار العفو الملكي للقراصنة الراغبين في الاعتزال، وكان لثاتش شخص واحد يقدر يثق فيه وقتها عشان يسأله عن العفو، وهو المحافظ تشارلز إيدن محافظ نورث كارولاينا. وكان رد المحافظ عليه إنه ينتظر ويشوف الأول إيه اللي هيحصل للقراصنة اللي بتسلم نفسها، وبالفعل انتظر ثاتش. لكن استدل بقى دلوقتي واحد من القادة تحت ثاتش ما قدرش يستنى رد المحافظ من القلق، لأن العفو ما كانش يشمل أي قرصان ارتكب فعل القرصنة من فترة قصيرة، وعلى طول خرج في مركب صغير علشان يقابل المحافظ ويستلم منه العفو في مدينة باث تاون. وبعدها رجع للطاقم، لكن لقى إن ثاتش جرد السفينة ستيد من الغنائم ومشي من الميناء.
وبالتالي اضطر ستيد إنه يسرق سفينة تانية، واتقبض عليه في 27 سبتمبر هو والطاقم بتاعه، واتحكم عليه مع 5 من الطاقم بالإعدام. وبعد العفو بمدة قصيرة قابل ثاتش قرصان فرنسي اسمه هانز وعرض عليه الانضمام للطاقم، لكن بعدها سافر جزيرة رملية وقتل عليها 25 واحد من عماله اللي كانوا بيخططوا لعصيان ضد ثاتش. عرف ثاتش إن ستيد نجا من حبل المشنقة بمساعدة المحافظ، وإنه حصل على عفو تاني علشان يستقر في باث تاون، فأرسل لتشارلز بيطلب منه الإذن بالإبحار لسان توماس للحصول على العفو، ووافق فعلا المحافظ واستلم العفو مع أحقية امتلاك سفنه. لكن على طول رجع لحياة القراصنة تاني واستولى على سفينتين من السفن الفرنسية، وبعدها لقى سفينة مهجورة وضمها للسفن بتاعته. بعدين قابل القرصان الإنجليزي تشارلز فين اللي كان بينه وبين ثاتش عدو مشترك، وهو وود روجر اللي كان ضد العفو اللي استلمه ثاتش. فانضم تشارلز للطاقم علشان يكون واحد من أقوى أطقم القراصنة وقتها، يمكن يكون كان أقواهم لامتلاكه هانز وروبرت ديل وتشارلز فين اللي كانوا كلهم تحت قيادة إدوارد ثاتش. الملك ألكسندر سبوتد حاكم ولاية ودولة فيرجينيا كان واحد من اللي أزعجهم وجود القراصنة في ولايته أو حتى بالقرب منها، وكثرة القراصنة المتقاعدين في ولاية بنسلفانيا وكارولاينا وفيرجينيا كان سبب قلق كبير للملك بسبب شكه إنهم مش متقاعدين زي ما بيقولوا، ولكنهم بيدبروا لإطاحة بحكومة الولاية أو القرصنة تاني، واللي كانت من ممكن إن هي تهدد التجارة. وأكتر حاجة انتبه ليها هو كثرة القراصنة المتقاعدين من طاقم ثاتش، وده خلاه يصدر قوانين جديدة في 10 يوليو، واللي منها رفض أي تجمع مشبوه للقراصنة السابقين، والتخلي عن أسلحتهم، وعدم السفر في مجموعات تتعدى أكتر من 3 أشخاص. وقدر يقبض على واحد من أتباع ثاتش اللي هو ويليام هوارد اللي كانت حاكم بتهمة القرصنة، لكن رفضت الهيئة القانونية إعدامه لعدم ثبوت الأدلة. لكن ألكسندر قدر يعرف من هوارد معلومات عن مكان ثاتش وبدأ يخطط في القبض عليه، وتم دعمه من حاكم ولاية كارولاينا والعقيد موريس مور، وكمان من حكام مجلس اللوردات في التجارة، لأن وجود ثاتش كان خطر على التجارة. وحصل ألكسندر على دعم مالي كافي إنه يعين أحسن القادة والضباط، وعلى رأسهم روبرت مينارد. وفي يوم 22 نوفمبر 1718 مينارد أمر أسطوله بالانتشار على ساحل المينا علشان يمنع هروب أي حد من طاقم اللحية السوداء، وبدأ الحركة في الفجر بسفينتين، لكن واحد من رجال هانز رصده من فوق الجبل وحاول مينارد قتله بالرصاص، لكنه نجح بصعوبة وأمر طاقمه بالتراجع لمنطقة اسمها إلجين. بس انتبه ثاتش بالهجوم وعلى طول قطع المرسى وأمر برفع الأشرعة وتجهيز المدافع وتوجيهها على سفينة مينارد، وبكده تكون بدأت المعركة. كانت البحرية بتخسر في بداية المعركة أمام قوات القراصنة، فأمر مينارد نزول بعض قواته لقاع السفينة علشان يجهزوا لهجوم قصير المدى، وبالفعل نجحت الخطة وكان الانتصار في نهاية المعركة لقوات البحرية. وأثناء المعركة واجه ثاتش خصمه مينارد وضربوا النار على بعض، لكن الاتنين أخطأوا، فخرج سيف ثاتش المقوس للهجوم، لكن مينارد محبش يجازف وضرب طلقة كمان فأصابت ثاتش، لكن ما وقفتوش عشان يضربوا جندي بحرية مصاب بالطلقة اللي بتنقذ مينارد وبتنهي حياة اللحية السوداء. قام مينارد ناحية ثاتش عشان يلاقي أثر 5 طلقات نار في جسمه، وبعدها يقطع راسه ويعلقها على الشراع في مقدمة السفينة معلنا انتصاره. وبسبب الجائزة اللي اتحطت للقبض عليه أو لقتله واللي تقدر ب1,500,000 يورو، وشخصيته اللي كانت بترمز للعنف الحقيقي، كل ده ألهم كتاب القصص والمؤلفين، منهم مؤلف مانجا وان بيس ومؤلف فيلم Pirates of the Caribbean وصاحب لعبة بلاك فلاج. ودلوقتي وبعد ما عدى أكتر من 4 قرون على وفاته لسه قصته ملهمة ومغامراته مشوقة، عشان كده حبينا نحكيها لكم النهاردة ونعرف ايه أكتر جزء حبيتوه في القصة. شاركونا برأيكم في الكومنتس واشتركوا في القناة وفعلوا جرس التنبيهات عشان يوصل لكم كل جديد.